يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا اغفر لحينا وميتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا صغيرنا وكبيرنا صغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا وذكرنا وانثانا. اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان. اللهم لا تحرمنا اجره ولا تذلنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له اغفر له اغفر له وارحمه وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسل بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من ظهره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأدخله الجنة وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم أنت ربها أنت ربها وأنت هديتها إلى الإسلام وأنت قبضت روحها وأنت أعلم بسره وأمانته. اللهم بدل الشفاء
اغفر عصمت اللہ اللهم اغفر عصمت اللهم اغفر اخي عصمت اللہ بن عبد القادر ورحمت تعالى تغفر ماتي عقبه لغابر اغفر لنا فله يا ربنا وصله قبرا وصله قبرا وصل لها قبرا ونزل قبرا اللهم ادخله جنة الفردوس اللهم ادخله الجنة الفردوس اللهم ادخله الجنة الفردوس واعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم انزل على قبره ضياء والنور انزل على قبره ضياء والنور انزل على قبره ضياء والنور والفسح تبصرون اغفر لنا وله يا رب العالمين انك غفور انك غفور انك غفور ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن تبعنا بفاتحتهما وارحمهما كما ربياني لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات آبائنا وأمهاتنا واغفر لنا ولإخواننا وأخواتنا وشيوخنا وصاحبنا وعلماءنا واتقانا وعلماءنا وأولياءنا واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات